Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves de la troisième année, parcours international. Donc, la suite de la dernière science, le premier chapitre, les aliments, la digestion et l'absorption intestinale. Nous sommes l'absorption intestinale, ça va le premier chapitre. Inch'Allah, nous allons le deuxième chapitre. Je vais vous dire des remarques qui sont très importantes. Donc, nous avons au niveau de l'intestin grêle, quel est le transfert des nutriments vers les vaisseaux sanguins et lymphatiques. Le phénomène physiologique, l'absorption intestinale. وقلبنا على شكون la structure fonctionnelle, ou bien l'unité structurelle ou fonctionnelle qui se trouve au niveau de l'intestin grêle, qui est responsable de l'absorption intestinale. خدينا l'infrastructure ديال l'intestin grêle قلنا كيتكون des replis intestinaux وكيتسموا ايضا des valvules conniventes بزاف منهم, ce qui va provoquer l'augmentation de la surface d'échange entre l'intestin grêle et les vaisseaux sanguins et lymphatiques. وشنا هذوك لي valvules conniventes ولا لي replis intestinaux كيتكونوا واحد العدد كي تري ايمونس ديال لي فيلوزيتي انتستينال او الخملات المعويه, وايضا هذا il va provoquer aussi l'augmentation de la surface d'échange entre l'intestin grêle et les vaisseaux lymphatiques et sanguins. وخدينا واحد ليشونتيون ديال واحد لا فيلوزيتي انتستينال ولاحظنا ان كتخترقها الي باركوري بواحد الكابيلير سانغان والسي فيسو لامفاتيك, وقلنا بلي عقلوا لي زاسيد غرا الجليسيرول اي والسي لي فيتامين غادي يمشيو فين, غادي يمشيو كيسميوه غادي يمشيو للفيسو لامفاتيك. ولكن بالنسبه لي زاسيد اميني الجليكوز لو لي سيل مينيرو غادي يمشيو فين, غادي يمشيو للكابيلير سانغان. ومن بعدها فين غادي يمشي؟ طبعا هذا شكون اللي كيسهل هذه؟ طبعا هاد ليشونج كيشجعوا او كيزيد يعني يكثر من هاد لا سيرفاس ديشونج. قلنا العدد لوغمونطاسيون ديال لو نومبر ديال لي فيلوزيتي انتستينال, وايضا لا بريزونس ديال هاد لي فيسو كابيلير بيان لا كابيلير بيان لي كابيلير سانغان لي فيسو لامفاتيك qui se trouve بواحد لو نومبر qui est très important, très grand, ce qui va provoquer l'augmentation de la surface d'échange. وايضا هاد لا ممبران بين هاد لا باروا اللي قلت لكم كيتكون واحد لا باروا كي تري مانس. كاين هاد لي ميكروفيلوزيتي سون دي الا بغيتو تقولوا دي فيلوزيتي ميكروسكوبيك كيسموا لي ميكروفيلوزيتي صغار, غادي تما عبرهم تتم لي زيشونج اونتر لي فيسو لامفاتيك اي كابيلير سانغان اي اوسي يعني لو ميليو انتيريور اي لو ميليو اكستيريور, يعني اونتر هاد لا باروا وهاد لو فيسو كابيلير اللي فيسو لامفاتيك كيتم لي زيشونج ديالهم. ومن بعدها طبعا خصنا نعرفوا بغيت هذه لانفورماسيون بغيت نزيدها لكم كي تري امبورطون, ان من بعدها من غادي تمشي لي زاسيد غرا الجليسيرول لي زاسيد اميني الجليكوز لي فيتامين لو لي سيل كيمشيو في لي دو فوا سوا لامفاتيك سوا سونغان صافي غادي يمشيو. ومن بعدها غادي يمشيو يدوروا في لا سيركيلاسيون سونغين في الدوره الدمويه. وشكون اللي غادي يستافد من هاد لي نيتريمون في التالي؟ خصنا نعرفوا هذه تري امبورطون لي سيليل tous les cellules qui constituent les tissus et les tissus qui constituent les organes et les organes qui constituent le corps humain. يعني شكون اللي غادي يستافد من هاد المواد اللقيت؟ غادي يستافد منهم جميع الخلايا اللي كتكون الانسجه والانسجه اللي كتكون الاعضاء والاعضاء اللي كيكونوا جسم الانسان بدون استثناء. الجهاز العصبي, سيستم نيرفو, لي سيستم سيركيلاتوار, ليكسكريسيون ايرينير, لي ميسك, لي انسي دو سويت. صايي حنا نعرفوا باللي الخلايا les cellules qui constituent le corps humain, راكم شفتوا داكشي في لا بروميير اني, كل سيليل سي لونيتي دو ستركتور كي كونستيتي لو كور humain, جسم الانسان هي اللي غادي تاخذ هاد لي نيتريمون كلهم سون اكسيبسيون. لي زاسيد غرا الجليسيرول لي زاسيد امين الجليكوز لو لي سيل مينيرال لي فيتامين غادي تستافد منهم لي سيليل ديال جسم الانسان. اذا هذه سي تري امبورطون, لان هادو من بعد من غادي يمشيو في هاد لي فيسون لامفاتيك غادي يدوروا لامفاتيك سونغان غادي يدوروا في لا سيركيلاسيون, يمشيو للدوره الدمويه ويبقاو يدوروا في الدم باش يتوزعوا, لان هنا الدم هو الدم يعني في سونغان لامفاتيك الا بغيتو تقولوا يعني دي ترونسبورتور غادي يوصلوا هاد المواد القيت لي نيتريمون لي سيلي ديال جسم الانسان. اذا الى هنا ناتي الى نهايه هذه الحصه. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا الكلام ديال الاعزاء. عقلوا غير على جوج حوايج بالنسبه هذيك لو فينومين فيزيولوجيك بعد هذه تري امبورطون عقلي عليهم.
اللي كتم على مستوى الانتستان غريك سابيل لابسوربسيون انتستينال اللي هي لو ترونسفير ديال لي نيتريمون من الانتستان غريل فيغ لي فيسو سونغان اي لامفاتيك و لينيتي ستركتوريل فونكسيونيل كي بيرمي لابسوربسيون انتستينال هي لا فيلوزيتي انتستينال، هي الخمله المعويه. عقلوا عليها هادو سون تري امبورطون. المحور كاع طبعا خصكم تعقلوا كاع لي دوني الاخرين اللي عطيناكم ليكسبليكاسيون كامل، ولكن هادو سون تري امبورطون. لابسوربسيون فينومين فيزيولوجيك لابسوربسيون في لابسوربسيون انتستينال و لينيتي دو ستركتور اللي اسير هاد الفينومين دو لابسوربسيون انتستينال هي لا فيلوزيتي انتستينال. طبعا التلامذ كتلاحظوا كما قلت لكم كنعاود وكنشرح بهذه، انا المهم خص التلامذ ديالي يفهموا. نتمنى ان شاء الله تعالى تكونوا استوعبتوا هذا الشيء، ولكن ان شاء الله شي اسئله ولا استفسارات مرحبا بها. J'espère que vous avez bien compris. À la prochaine séance. في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.